مميزات في البي ام دبليو اي 46 قليل اسمع حد يتكلم عنها. اول شيء حجم السياره، طبعا الاي 46 كانت تجيب ثلاث انواع، السيدان نفس اللي عندي يعني 4 بيبان، والكوبي والواجن. المهم انا سيارتي السيدان فيعني 4 بيبان، ولكن رغم هذا لو تشوف حجمها مثلا مقارنه بالتويوتا كورولا بتشوف ان العرض والطول والارتفاع في كل شيء الاي 46 اصغر. وحجم السياره ما تلاحظه غير لما توقف جنب سيارات ثانيه في نفس هذه الفئه مثلا او فئه السيدان المتوسطه من هذا الزمن. فعندك سياره بمحرك امامي وغير عادي في الوسط ودفع خلفي. وثاني ميزه بتكون توزيع الوزن في الاي 46. انا عارف بتشوف فاتح البونيت ومطلع المحرك بتقولوا ها ايش السالفه؟ السالفه وما فيها انه محرك الاي 46 جاي على وراء، يعني حتى بالانجليزي يسموه ميد فرونت انجن، فاغلب المحرك جاي خلف الاكسلات الاماميه. اذا بتشوفوا كذا المحرك بيجيك 1 2 3 4، السلندر الخامس والسادس بيكون تحت فلتر المكيف. فتوزيع الوزن في الاي 46 السيدان تقريبا 50% قدام و50% في الخلف. واكيد توزيع الوزن ممتاز في السياره، مخلي التحكم فيها شيء من الخيال. فايش بعدك تريد اكثر من كذا؟ توزيع وزن ممتاز، واعتماديه نوعا ما جيده جدا، وحجم صغير تقدر توقف في اي مكان تشوفه.